اكلك اكلك على ابو العجبانية ابو ايش اجيب لك؟ ابو شهيد ما حد راح يجيب لي هديه. احبكم وايد وموت عليكم. سوي like واشترك بالقناة وفعل زر الجرس. هسه هسه اشترك بالقناة، وان شاء الله عجبكم هذا الفيلم ورساله، وكمل الفيديو للنهايه. المعلمة كنت بتسلم مسكرة، انا كلش ضحكت عليها بغاية. كلش رانيا كلش تعبت، بعد خلي بابا يسوي لي خط. انت سوي الخط؟ لا، ما اسوي خط، ما عندي فلوس. ما شاء الله، bye bye. هي مو هيك حل، شو هذا النفاخة جالسة يطيق. اي والله، يلا خلينا لا تخليني هسه حتى فجأة على راسي. هسه شو وقت تجي بابا؟ حتى فحطت من المدرسة كلها ماشي. هذا الباب ليش مفتوح؟ ليش عايفات الباب مفتوح؟ بابا بابا. وبعدين ليش تعبان هنا بابا؟ مو الدنيا حارة؟ حبيبتي تعال تعال. بابا تعال، عندي موضوع وياك. شنو موضوعك؟ بابا بابا. بابا دخل نقعد هسه واحكي، شنو موضوعك؟ بابا، انا يومها رحت ماشي المدرسة وكلش تعبت، سوي لي خاص. سودة علي. بابا شنو؟ بس هي انا هم. انت شنو؟ انت شنو؟ هم لسان، سكتي. بابا حبيبي، كانت على خطة الدليل، هسه راح عندي ولد راح اوصيه واكلفه عليك وتدللين، تمام؟ شكرا بابا حبيبي. حبيبتي تدللين، على شنو تشكرين؟ هذا واجب بابا، تدللين، ومن باكر راح يجيك خالد خدمتك. بابا حيواني بس هي. انت تدرين شنو؟ انت راح اسجلك بالروضه وانا اظل اخذك واجيبك بالسياره. ايه، شنو سالفتك ويا بالسيارة؟ بابا مو انت تروحين الصبح للمدرسه وانا شغل الصبح، انت مو تدرين بي اطلع من الصبح للبيت. مو انت تقعدين من وقت، بابا يريد ينام هواية. يلا هسه نروح، يلا. السلام عليكم. شخبارك؟ الله يسلمك. تعالي، وينك بابا؟ شرقاوي، يلا اجي اخذ خط حبيبتي. بابا بس انا خلت صديقتي. صديقتك تروح وياك؟ ايه. ما عندك شيء؟ وما تتاخر حبيبتي. لا بابا هسه. اصعدي اصعدي، يلا اصعدي حق ما صديقتك. بابا كنتي، تعال تعال، يلا عادي تعال، هلا هلا. رحمة الواحد يقدر بالك علي هذا. ايوه، لا لا، والله روح توكل الله وياك. راحت المدرسة. بابا بابا، شو تلعبوا؟ اقول لك على نجحت ابو العجبانية ابو ايش راح اجيب لك؟ ابو شهيد ما حد راح يجيب لي هديه. يا خطا، يلا مع السلامة، انا بابا حق اللي يجيب هدية. يلا bye bye، ما تلقاش بالمدرسة. بابا نجحت، بابا نجحت. قوم خلينا نروح. اي بابا، قابل نروح بس انا وياك، غير ننتظر اختك ونروح ثلاثتنا سوا. ممكن تجي. بابا. بابا بابا نجحت، شوف الشهادة. عافية. يلا قوم على إنما يا على الهدية بعد الثانية. بابا بابا، مو بس هي تعطي هدية، هم انا اريده. قال قال لما تسجل خلي اجيب لك. حبيباتي تعالي، انت اشتري لك احلى هدية وانت اشتري لك احلى هدية. انا ايش عندي غيركم اثنيناتكم؟ هو انتم قد بس بالدنيا وروحوا من الدنيا انتم. هسه شو اريد من عندك؟ تروحين تبدلين وتجين، واحنا اصلا انا واختك كنا ناويين نطلع، تمام؟ روحي يلا حتى نروح اشتري لك هدية انت واختك. اشتريتي من هدية؟ كيفك بابا؟ لك انت اصلا جاي تخزيني بهذا كلامك العسل. والله بيضت وجهي، عافية، 80 90 100 كلهم يا بابا هي مو بس ما تنام بالليل الا تدرس، يلا. صدق؟ عافية، غير تربيتي. وانت هم اريدك من تكبرين تجيبين مثل هاي الدرجات وتبيضين وجهي، تمام؟ عافية. السلام عليكم. وعليكم. شلون اخوي؟ حبيبي. الله يسعدك. غالي قلبك. الله يحفظك. هلا حبيبي. اخوي، انا بنيتي نجحت. الف مبروك. جاي اريد لها موبايل هيك شيء بسيط، 12 13 اذا عندك. iPhone؟ اي iPhone. انا عندي هوايه اجهزه، عندي ال iPhone وعندي سامسونج وعندي نوعيات هوايه. هي بنفس هذا ال iPhone، ما شو اسمه هذا، مثل كاميرات. تدلل حبيبتي عمو، هسه اشوف لك موبايل كلش راقي وحلو. دول وجهك. دلل دلل حبيبتي عمو، دللي. بابا حبيبتي، انا هسه. اشتريت لك هاي الهدية، الايفون اللي اريده من عندك. تتفوقين وتصيرين شاطرة اكثر واكثر وما تلتهين بيه، تمام؟ وقت ما عندك شيء وتخلصين دراسه، ما وصيتك حبيبتي، تمام؟ يلا تعالي. هسه انا اجي. تعالي، وين رايحة؟ هسه اجي بابا. هاي وين راحت؟ خلي الحكي، شوفوا وين راحت هاي. انا صديقتي جبت لك هدية. هدية؟ ايه. طيب. أحبك هواي. او بابا، شو تسوين هنا؟ بابا، انا هديتك يا ابوها، ما جبت لها هديتي وانا ما محتاجتها. يا بابا، عمو، صدق ابوك ميت شهيد؟ يا بابا، ما قصرت، هي هاي تربيتي، وش قد ما فرحتيني من جبت لك الهديه، هسه فرحت اكثر. عافية بابا. عمو، انت صديقتها؟ عمو، انا ابو رقاوي، اي شيء تحتاجي، يعني ابسط الاشياء، تقولين بنتي رقيه او تجي تقول وانا ما اقصر وياك، واي شيء تعتبرين اخوك، ابوك، اي شيء، عمك، خالك، اي شيء، لا تستحين مني، تمام حبيبتي؟ يلا لعبوا يا صديقتك، ومن تخلصين تجين للبيت، تمام؟ احبكم وايد وموت عليكم. سوي like واشترك بالقناة وفعل زر الجرس. هسه اشترك بالقناة، وان شاء الله عجبكم هذا الفيلم ورساله، وكمل الفيديو للنهايه. حبايب الغاليين، نحبكم هواية ونموت عليكم، وان شاء الله هذا الفيلم عجبكم ونال رضاكم. شوية نريد نحكي بخصوص الفيلم ونوجه رسالة للجميع. اليوم احنا الفيلم مالتنا يحكي عن الايتام وحب الناس والتربية الصحيحة للاطفال والابنائنا. ربوا أطفالكم على حب الناس، ربوا أطفالكم على مساعدة الآخرين، علموا أطفالكم أنه يقدمون المساعدة للآخرين، للمحتاجين، للأيتام، الأولاد الشهداء. ربوهم هذه التربية الصحيحة. إن شاء الله أنتم كلكم خير وبركة، أنتم أطفالكم، بس إحنا علينا بالتذكير، علينا بإيصال الرسالة. والرسول محمد صلى الله عليه وسلم يقول: أما اليتيم فلا تقهر وأنا وكافل اليتيم في الجنة. فأنتوا بعد بكيفكم، احنا علينا وما على الرسول إلا البلاغ المبين. حبينا نوصل هذه الرسالة، نحبكم ونموت عليكم، وهسه نقول لكم سووا like واشترك بالقناة وفعل زر الجرس، ويوميا ننشر لكم شيء جديد. نحبكم هواي و bye bye. وصل كمان 1 مليون، وصل كمان 1.